اذا باي باي الاسره، باي باي الدين، باي باي الشريعه، باي باي الاستقرار، باي باي التكافل الوطني، باي باي التكافل المغربي، باي باي التكافل الاجتماعي. اذا غيولي كل اللي بغاه شريط نضغ كريت مات صافي. منظومه وتقاليد يهوديه بحته ما عندهاش علاقه بالشريعه نهائيا. وغيوليو الشباب يقولوا بالفم المليان اليوم اللهم زهو ولا مدونه الاسره. الوزاره قالت لك هادشي هذا نتيجه مناقشه مجموعه من العلماء. حاشا ان تكون مثل هذه التعديلات خارجه من عند ناس يعلمون ان طاعه الله عز وجل واجبه، وان طاعه رسوله واجبه، وان مخالفه النص الشرعي النص الصريح القطعي جريمه. حاشا ان تخرج منهم. انا اعيذهم بالله ان يكونوا اطلعوا على مثل هذا ووافقوا عليه. هذه كونترا، ما بقاش ميثاق غليظ. اذا حنا كنتكلموا على واحد المؤسسه جديده ما عندهاش علاقه بالزواج، ما عندهاش علاقه بالشرع، ما عندهاش علاقه بالدين، وما عندهاش علاقه هذا هيت جديد. هذا ولينا كنشوفوه الان بهذه التعديلات هذه اللي كنشوفوها. ومن ما غيقبلوش المغاربه يعني ما غيديروش به، ومن ما غيديروش به ما عندهم ما يديروا بالزواج نهائيا. اذا حنا هنا ماشي كنساهموا في تحصيل الاسره، كنساهموا في تشتيت الاسره. في تشتيت الاسره. النفقه واجبه على الرجل وواجبه على اولاده. كيفاش انت تقول ليه الا طلقتيها هي اللي تمشي تزوج وتبقى تنفق عليها هي وراجلها؟ هذا زعموا لصالح المرأة، وإنما هو لتشتيت المرأة، إنما هو لتدمير المرأة، إنما هو لتدمير الأسرة، إنما هو تشجيع على الفساد. خصنا نقولوها لما كنشوفوا آثار هذه القوانين كنلقاها مشجعة على الفساد بشكل كبير. قالوا إذا شنو قيمة هذه التعديلات هذه؟ من غنوليو الناس جالسين كل واحد يدير ما هواه، كل واحد يدير اللي في هواه، وكل واحد يدير اللي قال له راسو. قال لك هادشي بغينا نقصوا الطلاق. أي نقص الطلاق؟ عرفتي علاش؟ حيت ما يبقاش الزواج. صراحة بعد النظر في هذه التعديلات اتضح لي أنها ستكون بهذه الصورة المقدمة: تعديلات لتشتيت الأسرة، ومدونة للطلاق وليست مدونة للأسرة. أولها وجوب النفقة على الزوجة بعد العقد مباشرة، وهذا الأمر فيه مخالفة شرعية ومخالفة مذهبية للإمام مالك. وكيف يوجب على الرجل أن ينفق على امرأة لم يدخل بها؟ فما هو مناط النفقة؟ هذا هو السؤال. وما هو مناط الطلاق؟ النفقة بعد الطلاق. إذا كان مناط النفقة بعد الطلاق أنه استمتع، فكيف توجب عليه النفقة بعد العقد وهو ما استمتع؟ فهذا الأمر مخالف للشرع، وفيه مجموعة من الأخطار والمخاطر اللي غادي تقوض مفهوم الزواج. أنا نعقد عليها بقى ننفق عليها، واجب علينا ننفق عليها. إذا هذا الوجوب يحكمه القانون. فإن تمنعت هي وقعت معها، ما بغاتنيش ندخل بها، ما بغاتش ندخل بها، شنو نمشي نطلقها؟ انا ما غنخرجش من النفقه. لا لا لا, لا باقي ما دخلتش ولا دخلت ولا طلقت. اذا هو سجن مؤبد، سجن مؤبد للنفقه. هذا الامر هذا الشريعه راعته والشريعه نظرت فيه. فالنظر فوق نظر الشريعه هو تدمير وليس تاسيس. وانا من هنا كنقول واحد القضيه: راه المغرب يتمشى بالتكافل الاجتماعي. هذا المغرب اللي كنشوفوا حنا وفيه البركه وفيه الخير والناس الحمد لله تيتعاونوا بيناتهم، راه اساسه هو صله الارحام، اساسه هو الترابط الاسري، اساسه هو الترابط المجتمعي، اساسه هو التكافل المجتمعي. واش شفناه في الزلزال، واش شفناه في كورونا، واش شفناه في غيرها من المحن. فلما تجي نتايا وتلغي، وهذا الرد الثاني، وتلغي الشهود في الزواج، انت لغيتي الحفل، لغيتي الزفاف، لغيتي العرس، لغيتي الروابط الاسريه، لغيتي امور كثيره، لغيتي قيمه الزواج. بغيتي كنمشيو عند العدول ما شفنا حد، وقعنا طلقتك ما شفنا حد، يلاه جري في المحاكم هو تا هو يقلب على الحباسات. اذا نوضنا روينا في المجتمع. هذا الميثاق الغليظ يجب ان يشهد عليه الاب، تشهد عليه الام، تشهد عليه العمه، يشهد عليه الخال، يشهد عليه العم، يشهد عليه الاقارب، يشهد عليه الاسره، يشهد عليه الاصدقاء، حتى تعطى هذه القيمه وهذه القوه للزواج. ما نصبح الزواج بهذه الطريقه هذه ما كاين لا شهود، وحيدنا الركن اللي هو الولي والسير قضي الغرض. فهذا يعني لا يوافق الشرع ولا يوافق الدين ولا يوافق المبادئ ولا يوافق التقاليد ولا يوافق الاعراف، بل هو سباحه للتيار، بل هو مساهمه في اخراج جيل متشرد، وهو مساهمه في تمزيق هذه الوحده التضامنيه التكافليه ديال المغاربه اللي كيحاولوا مجموعه من الباحثين في العالم انهم يدرسوها، واللي امريكا من زمان هي كتحاول دير مجتمع بحال الطينه ديال المجتمع المغربي، اللي الميزه ديالو هو انه كيستطيع انه يتعايش مع اي جنسيه كيف ما كانت، ويعيش في اي بلاد كيف ما كانت، لانه خليط المجموعه من الجنسيات عبر مر التاريخ. هذا الشيء هذا غيتدمر. انت كتشوف المجتمع المغربي دابا فيه مظاهر العقوق، مظاهر بعد الاسريه، ما بقاش هذا يحترم خالو، هذا يحترم عمو، حتى تضرب على العقوق الوالدين. وتجي انت تقول للبنت سيري بغيتي تتزوجي، سيري شدي يدك في يد الدري وسيري انت وياه، ما يحكمك باك، ما يحكمك امك، ما يحكمك عائلتك، ما يحكمك الاعراف، ما يحكمك التقاليد، وما حدش يشهد الشهود. هذه كونترا، ما بقاش ميثاق غليظ. اذا حنا كنتكلموا على واحد المؤسسه جديده ما عندهاش علاقه بالزواج، وما عندهاش علاقه بالشرع، ما عندهاش علاقه بالدين، وما عندهاش علاقه هذا هيت جديد. هذا ولينا كنشوفوه الان بهذه التعديلات هذه اللي كنشوفوها. وما زاد الطين بالله هو ان هذا الزواج
اذا كانت الزوجه كتخدم في البيت ديال الزوج ديالها فانها تشاركه في ماله الذي يكتسبه، وهذه ما قال بها احد من العالمين. انا على ما علمت مله من الملل قالت بهذا الامر. انت يخدم والمراه حيت كتخدم في الدار، فاذا طلقتو عندها حق في ذاك المال لانها كانت كتخدم لك في الدار. واش هذا الزواج الذي هو مبناه على الموده والرحمه وغايته الاحسان والعفاف صادق بهذا الشكل هذا؟ فيه شي غايه من هذه الغايات تتحقق بهذا الشكل هذا؟ ما فيش. هذا سميتو زواج شد ليا نقطع عليك. وهذه مساهمه في تخريب منظومه الزواج والتشجيع على العزوبيه. الله المستعان، الله المستعان. ومن اي مله ومن اي دين ومن اي عقيده ومن اي شريعه اتيتم بان الزوجه الى مات الزوج ديالها كتاخذ الدار؟ دابا الراجل خلى الدار هي اللي في الملك ديالو، الى مات الزوجه كتاخذها ما كيقسمها مع حتى واحد، لا عمو لا خالو لا باه لا مو اللي ضربت عليه تماره. دابا انت كأم مطلقه وضربتي تماره على دوك الوليدات وربيتيهم وقصيتي وعانيتي وجا ولدك تزوج وعاونتي تخدم وعاونتي تتزوج ووقفتيه، واش راه دويره؟ مات ما تركب معاه والو، مات اول وحده تجري عليك هي مراتو، اول وحده تجري عليك هي مراتو، ما تسالي فيها ما تسولي. انا بغيت نفهم بعيدا على الدين والشريعه، هل هذا القانون غيقبلوه المغاربه؟ ايوا شنو؟ ومن ما غيقبلوش المغاربه يعني ما غيديروش به، ومن ما غيديروش به ما عندهم ما يديروا بالزواج نهائيا. اذا حنا هنا ماشي كنساهموا في تحصيل الاسره، كنساهموا في تشتيت الاسره، في تشتيت الاسره. النفقه واجبه على الرجل وواجبه على اولاده. كيفاش انت تقول ليه الا طلقتيها هي اللي تمشي تزوج وتبقى تنفق عليها هي وراجلها؟ وتنفق على بناتك وتنفق على اولادك وتنفق على الاسره ديالك؟ كيفاش؟ باش نفهم كيفاش يكون هذا الامر هذا؟ انا مستغرب والله الا مستغرب. وكيفاش غيتقبلوه المغاربه؟ وكيفاش غيتقبلوا لا دين لا شرع؟ كنحاول نفهم يعني العقليه اللي انتجات هذا المقترح هذا، واش هي فعلا مغربيه؟ واش هي فعلا تتعيش معنا في هذا المجتمع هذا؟ واش تعرف شكون هما المغاربه اللي غيقبلوا لك انت انه يطلق مراته ويتبع هو تبغي يطلقها بولادها وما مزوجاش وما تيصرفش عليها؟ عادي يطلقها وتزوج وتبقى بنته حاضنه عند الراجل الغريب ويصرف عليهم بجوج، يصرف على المراه وعلى ولادها وعلى راجلها. ايوا هكا خصنا نشوفوا القوانين خصنا نشوفوها هكا بهذه الصوره هذه، ما نشوفوهاش من جهه الحداثه والمستقبل، ما نشوفوهاش من هذه الجهه هذه. خصنا نشوفوها بناء على الواقع المغربي. راه مصيبه، راه كارثه هذه القوانين هذه. طيب انا دابا هذوك ولادي من الصلب ديالي وهازين سميتي، النهار انت تبغي تخوي البلاد ما تخبرينيش، هانيه ماشي مشكل، هزيهم وزيدي وخوي البلاد. دمي غنبقى نقلب عليه انا في العالم، وانت النهار اللي غادي تبان لك انت تدبري على شي راجل غادي تطلبي الطلاق تهزي الولاد وتزيدي معاه، ما يبقاش يربطوك الولاد. ايوا ما كاينش اللي غيربطك، انت اصلا ما عندك باك اللي يربطك، ما عندك امك اللي تربطك، ما عندك عمك اللي يربطك، ما حضر لك حتى واحد زواجك. ايوا تزوجتي بالك راجل ريش شي شويه، رانا هذيك الفلوس صافي، انا خدمت معاك واحد العام عامين عطيني رزقي، هز ولادي مشى ندبر على راسي، بات لي شي فرصه نمشي ندبر على راسي. اذا هذا الميثاق هذا ما بقاش ميثاق ولا شرجم. كل القوانين كتساعدك على انك ما تلتزميش مع الراجل نهائيا. فين هي اذا صلت المراه خمسها واطاعت زوجها وحصنت فرجها وصلت خمسها دخل جنه ربها في الحديث الحسن؟ فين هي هذه المعاني؟ والرجال قوامون على النساء بما انفقوا والله لا اذوق غمضا حتى يرضى. فين هي هذا الشيء؟ فين هي هذه المعاني؟ فين هي هذه المعاني هذه؟ من هي غادي تهز ولادها وتمشي في حالها وتطلق وتمشي تزوج راجل اخر يبقى ولادها عندها؟ فين هي سنه النبي عليه الصلاه والسلام؟ وفين هو المذهب المالكي؟ اولادك لك ما لم تنكحي، يعني الحضانات لك ما لم تنكحي، الا تزوجتي رجعي الولاد لباهم، حنا دابا مابقى تيحكمنا لا شرع لا دين لا والو. هادشي ما عنده علاقه بالدين، هادشي عنده علاقه بالشرع، لا من قريب ولا من بعيد. الله المستعان. المغرب الان يحتل مراتب مشرفه في الطلاق، المرتبه الاولى عربيا ولا الثانيه ولا الثالثه حسب الاحصائيات. والمحاكم الوقت اللي كيكون فيها اطلاق محاكم الاسره كتلقى جحافل من النساء واقفين شادين النوبه، هادو اللي جايين باش يطلقوا. وهاد المدونه غتزيد دير لنا صفوف، دير لنا جماهير ديال المطلقات، ونولوا حنا الاولين في العالم دوله اسلاميه اللي انتشر فيها ان ابغض الحلال الى الله الطلاق. مع انه ليس بحديث، سيصبح الطلاق مباحا ميسورا بسبب هذه القوانين وميسرا. وكل هذا زعموا لصالح المراه، وانما هو لتشتيت المراه، انما هو لتدمير المراه، انما هو لتدمير الاسر، انما هو تشجيع على الفساد. خصنا نقولوها لما كنشوفوا اثار هذه القوانين كنلقاها مشجعه على الفساد بشكل كبير. قال لك هادشي بغينا نقصوا الطلاق. اي نقص الطلاق؟ عرفتي علاش؟ حيت ما يبقاش الزواج، غير نقص الطلاق حيت ما يبقاش الزواج. حتى واحد ما غيتزوج بسبب هذه القوانين هذه. علاش؟ هو من غيجي يحسبها يقول لك نمشي انا ويا خويا في الحرام، ندير انا ويا غير زواج الفاتحه، ما كاين لا التزام لا وراق لا والو. اذا شنو قيمه التعديلات هذه؟ من غنوليو الناس جالسين كل واحد تيدير ما هواه، كل واحد تيدير اللي في هواه، وكل واحد تيدير اللي قال له راسو. المغرب كان غادي زوين بالحياه والحشمه
وتشبت بالدين، ويديروا حساب ألف حساب للجده والعمه والخاله والوالده والوالد. دابا ما بقات عندهم قيمه نهائيا، لا باك لا امك لا خالتك لا عمتك لا ولد خالتك لا ولد عمك لا جاركم لا نسيبكم، حتى واحد ما بقات عنده قيمه. بغي على الاقل هذيك كنتو كتفكروا في الاسره وكتبغيو تحافظوا على الزواج وما يكونش طلاق، ورجعوا الركن الوالي اللي دمرتوا به الاسره المغربيه. رجعوا الركن الوالي واشتراط الوالي في الزواج ولزموا به العدول. نتوما جيتو حيدتو حتى هذاك الشرط، كاع داك الشيء ما خليتي اللي بقى ما يتبقى. وكيجي كيقول لك راه هذا الشيء هذا جا بناء على دراسه لجنه ومجموعه من العلماء، وهذه هي المقترحات بعد النقاش وبعد الحوار. اعطينا هذه المباحثات، اعطينا شنو وقع في الكواليس، اعطينا شنو كتب بن حمزه، اعطينا شنو كتب الروقي، اعطينا شنو كتبوا هاد العلماء هادو، اعطينا المقترحات ديالهم نشوفوها وخلينا حنا نقولوا بان هذا راه هي صارت الاسره بعد النقاش وكذا وكذا. قالت هادشي هذا نتيجه مناقشه مجموعه من العلماء. حاشا ان تكون مثل هذه التعديلات خارجه من عند ناس يعلمون ان طاعه الله عز وجل واجبه، وان طاعه رسوله واجبه، وان مخالفه النص الصريح القطعي جريمه. حاشا ان تخرج منهم. انا اعيذهم بالله ان يكونوا اطلعوا على مثل هذا ووافقوا عليه، والا خرج لنا هادشي اللي كتبوه. وهادشي اللي وافقوا عليه همش كيفاش انت دابا تزوجتي طلقتي تصرف على المراه وتصرف على ولادها وتصرف على راجلها. هو العجب هذا، ما بقات غير صافي ديتها باعلى مراتبها. اذا نقبل انا على راسي هادشي هذا، جابتو الوقت شوف كيفاش ندير ليه، ولكن انايا باش نقبل عليه وانا باقي ما تزوجتش كاع، وانا راه داخل الحرب داخل لاكير ماشي داخل الزواج. دابا انا نتزوج وغادي تولي مرتي تاخذ معايا النص، واذا طلقاتني نصرف عليها ونصرف على ولادها ونصرف على راجلها. الا مت انا تاخذ هي الدار ما ياخذوهاش معاها والديا لا امي لا با لا عمامي لا خوالي، والا تزوجت ما نحضر با ما نحضر امي ما نحضر الشهود. كيفاش هاد الوليدات اللي غنتعذبوا عليهم انا وياهم ونتقاتلوا انا وياهم ونضربوا تماره انا وياها عليهم باش يكبروا؟ انا ديما عندي داك الهاليث انني نطلقها تهز وليداتي وتهرب بهم وما نعاودش نشوفهم. كيفاش نعيش معاها؟ انا ايش حاظي منها؟ هاد المراه المسكينه اللي نتوما بغيتو تجيبوا الحقوق ديالها رديتوها بعبع عند الراجل. فين الراجل؟ رديتوها بعبع، هذا هو الواقع. يعيش مهدد بالخساره في مالو، في الزوجه ديالو، في الخدمه ديالو، في فلوسه، في بيته، في ولادو، في كرامته، في اسرته، في العائله ديالو. هادشي راه ما يحتاجش شي حاجه كبيره وشي دين ضليع وشي تدقيق في العلوم الشرعيه باش يفهموا المغربي. يقرا هاد التعديلات هذا يكعب بالله من الشيطان الرجيم، بالعكس من هذا الزواج هذا. وهكذا نشجعوا على الفساد، وهذه هي طريقه التمهيد للعلاقات الرضائيه اللي هي علاقات الوبائيه. هذا هو التمهيد للفساد بعينه. من غادي تقوض تقوض مفهوم الاسره وتزير على الراجل وتعطيه بزاف ديال القوانين اللي هي ضد الزوجيه مباشره. يبقى انا ما كنتش باغي نتزوج، اش ندير بهذا الزواج هذا؟ بالعكس واش غيدير؟ غيمشي يفسد، ومين غير يفسد حنا نحلوا له المجال. اذا باي باي الاسره، باي باي الدين، باي باي الشريعه، باي باي الاستقرار، باي باي التكافل الوطني، باي باي التكافل المغربي، باي باي التكافل الاجتماعي. اذا غيولي كل ليله غيبلغاه شريط نضغ كريتبات صافي. منظومه وتقاليد يهوديه بحته ما عندهاش علاقه بالشريعه نهائيا. وغيوليو الشباب يقولوا بالفم المليان اليوم اللهم زهو ولا مدونه الاسره. هكذا. ذلك رسالتي الاولى للعلماء سواء الذين هم في وزاره الاوقاف او خارج وزاره الاوقاف: ابرئوا ذمتكم امر الله وانكروا هذه التعديلات، لان لا علاقه لها بالشرع وانتم تعلمون هذا وسيسالكم الله عز وجل عن هذا. ولا داعي لان اطيل ولا داعي لان ابين لكم خطوره السكوت عن المنكر وخطوره السكوت عن تغيير شرع الله. والرساله الثانيه الى هذه الوزاره هذه والى هذه المدونه هذه والى هذه المسؤولين هذو قرروا انهم يديروا لنا التخربيقه هذه ويقنوها ويلزموا بها الناس. ديروا لنا واحد مدونه موازيه، مدونه اخرى للزواج وفق المذهب المالكي صافي. وفق المذهب المالكي، اللي بغات المدونه يمشي يتزوج بها، اللي بغات المدونه يمشي يتزوج بها. واش على حالنا؟ نطالب بما يطالب به اليهود. هما عندهم مدونه ديالهم، حنا بغينا مدونه ديالنا. دابا حنا الاقليه ولينا اقليه مسلمه في هذه البلاد هذه للاسف. عطونا اخي مدونه وفق المذهب المالكي اللي هو متوابث هذه الامه. عطيوها لينا اخويا نتزوجوا بها ونطلقوا بها ونولدوا بها. الله يرحم الوالدين. الله المستعان، الله المستعان، الله المستعان. اللهم ان هذا منكر.